اوتر شوز كنرحب هذا بجميع الناس اللي التحقوا بنا اللي مهتمين بالسوبرفايز ماشين ليرنينغ. السؤال هو pourquoi ce sujet là parce que حيت عندي les informations sur les personnes qui ont rejoint هاد الكوميونيتي هادي و à vrai dire ماشي كلشي يعني ضالي في داتا ساينس، كاين دي ديبيوتون معنا. دونك بوغ الينيي تو الموند فضلت انني نهضر على هذا لو سوجي هذا باش نحطوا واحد النسخ، واحد المجموعه من المفاهيم دي نوسيون دو باز اللي نشدوهم بعدا باش نقدروا ندوزو لحاجه اخرى. اوتر شوز عاود حيت كنت كنحط كابسول فيديو في لينكد ان دي بسيت فيديو سور لي نوسيون دو باز ديال الماشين ليرنينغ، ولكن هاد سوبرفايز بالضبط ما نقدرش نقسمو، يعني ما يمكنش ندير فيديو ديال 10 دقائق من بعد 10 دقائق ايتترا. فكانت هذه الفرصه انني نتكلم عليه دون سون انتغراليتي. فوالا دونك pour commencer قبل ما نبدا في لو سوجي، الماشين ليرنينغ سي اون بارتي ديال l'intelligence artificielle. l'intelligence artificielle بانت من تقريبا 1950 وكذا. كانوا بانوا واحد المجموعه ديال لي تكنيك لي زابروش لي ميثود ايتترا، وواحد الوقت يعني مع التطور فبدا كيبان الماشين ليرنينغ. الماشين ليرنينغ هو بحال قلتي لوبجيكتيف ديالو هو اننا نخليو لا ماشين انها تغيزوني بحال لاتر اومان، يعني واحد الترافاي اللي غادي ان اتر اومان باش بوغ ريفليشير. مثلا نعطيكم مثال، عندي تفاحه وعندي مثلا بنانه، فحنا كنعرفوا نفرقوا بين التفاح والبنان حيت تعلمنا. فمثلا في هاد لا بروبليماتيك غنعلموا لا ماشين كيفاش انك تعطيها تفاحه تقول لك هذه تفاحه، تعطيها بنان تقول لك هذه بنانه. هذا هو لوبجيكتيف. باش نقرب لكم الفكره يعني اكثر فاش غنستعملوا تقول لي اكوا بون، يعني بالنسبه للناس اللي ما يسمعوا بماشين ليرنينغ مثلا اكوا بون شنو غيفيدني هذا السيستم اللي غادي يفرق بين التفاح والبنان. نعطيكم مثال، مثلا ان العدس، نتوما كتعرفوا العيالات في رمضان ملي كيجيبوا داك العدس اللي منقيش، فبارمي لي بيت نوار هو نقيو العدس، نقيو دوك المقادير باش غنوجدوا السلو ولا التقاوت مثلا. يعني هذا c'est un travail humain qui demande de l'énergie, qui demande du temps, qui demande de la concentration. علاش اللي ما نخليوش لا ماشين هي اللي دير هذا الترافاي هذا؟ فعاود نقولوا ليها مثلا العدس شنو هو العدس اللي مزيان على شكل دائره، الديامتر ديالو كذا، اللون ديالو كذا. تعاود ما تعطيها هاد لي كاركتيرستيك هادي، كنعطيوها دي زيكزامبل كنقولوا ليها اودي هادي راه عدس، هادي ماشي عدس، هادي عدس، هادي ماشي عدس. فاترافيغ لي زون ا باز دي زيكزامبل اللي كنعطيها من بعد لا ماشين كتولي كتخدم راسها، كتعطيها واحد طن ديال العدس وهي كتخدم، لان صافي علمتيها كيفاش تفرق بين عدس ماشي عدس. هذا غير اكزومبل اللي سميتو بسيط جدا. مانتونون الماشين ليرنينغ هو مقسم اون دي سو دومين مثلا. دونك اللي معروفين بزاف كاين سوبرفايزد، كاين ان سوبرفايزد، كاين ريانفورسمنت ليرنينغ، كاين حوايج اخرين. كاين سمي سوبرفايزد اللي كاين بين سوبرفايزد والان سوبرفايزد. الفرق بين سوبرفايز وان سوبرفايز سي كو سوبرفايزد كيخصك توري لا ماشين في الاول باش تعلمها. مثلا في ليكزومبل ديال العدس غتعطيها واحد المجموعه ديال لي زوبيس تقول لها راه هذه عدس، هذه ماشي عدس، هذه عدس ماشي. هذه هو سوبرفايز، يعني كنعلموا لا ماشين في الاول كنقريوها. عطيت لي زيكزومبل توجور داكوغ. دونك بلابروش ديالنا حنا بطريقه التفكير ديالنا حنايا هي كتكمل. مانتونون في الان سوبرفايز لا محتاجين نعطيوها دي زيكزومبل، يعني نعطيكم باش نقرب لكم مثلا الصوره. غنعطيوها مثلا واحد كيلو ديال العدس مخلط بالاشياء الاخرى كي سون دي بارازيت، وهي لا ماشين بواحد الطريقه تحاول ديتيكتي شنو هما لي ديفيرون جروب اللي كاينين لداخل. شنو ما كنسموش دي جروب، كنسمو دي باترنز يعني بحال دي موديل. باترنز بالفرنسيه ممكن كيسميوهم الباترن. يعني غتجمع دوك العدسات غتجمعهم في واحد الجروب، والاخرين اللي ماشي تجمع في جروب. علاش؟ لان العدسات كيتشابهوا فيما بيناتهم. لا ماشين لقات بان كاين دي تروك اللي اون كومان بين هادو ولي تروك اون بين هادو. دونك غتكون فرقات لك بين العدس وماشي عدس امبليسيتمون. داكوغ. دونك اليوم ان شاء الله غادي نركزوا على البروسيس ديال السوبرفايز ليرنينغ. ما عرفتش شحال الوقت غادي يخصني باش نسالي هاد لا بريزونطاسيون هادي. غنحاول ما امكن ما ناخذش الوقت بزاف، يعني جو سي با واش الساعه غتقدني ولا لا. وغنشوفوا انا دائما الطريقه باش كندرس لا في لي كور ديالي ولا في لي فورماسيون دائما كنمشي كنطلق من ان اكزومبل باش نقدروا نفهموا. كنمشي يعني ان اكزومبل كناخذوه كنشتغلوا عليه وابخي فو بوفي جينيراليزي. والاكزومبل اللي غنشتغل عليه اليوم هو ان شاء الله تشيرن بريديكشن.
مرحبا بكم. دونك هاد ليماج هادي ملي كتشوفوها راه غالبا كيهضروا على لو تشيرن بريديكشن. انا نشرح لكم شنو هو تشيرن بريديكشن. دونك هنايا اون ريسبونسابل ديال واحد لونتربريز كتقول ان كنلاحظوا ان نوتر انتربريز كوني دي ديبار دو كليون شاك موا. نعطيكم مثال ديال مثلا سوسيتي ديال تيليكوم مثلا انوي مثلا غتقول انه كنلاحظ ان لي كليون ان شاك كليون باردون شاك موا كاين دي كليون كي فون لو ديبار يعني كيغيزيلي كيديروا ريزيلاسيون ديال الكونطرا ديال لابونمون داكوغ. دونك هذا هو اللي كنسميوه تشيرن. دونك السؤال هو في مثلا في لو كونتكست مثلا خدينا انوي ياك ولقات بان واحد لونسوم ديال لي كليون ايزون ريزيليي لو كونطرا في هذا لو موا هذا. غالبا كيستدل تفسيرات لا رابع لهم ثلاثه. التفسير الاول ان هذا السيد هذا مشى عند كونكورون داكوغ يعني مادام تحيد السيرفيس ديال انوي غيكون مشى عند ماو تيليكوم ولا اورانج. التفسير الثالث ان هذا السيد هذا غادي يدير الهجره على برا اي دوكو مابقاش محتاج لي سيرفيس ديالنا في المغرب. اوكي هذا الثاني. الثالث ان هذا السيد مابقاش كاع غادي يستعمل لي سيرفيس انترنت ولا التليفون. اوكي دونك هنا كيكون الاحتمال الغالب هو انه غادي يكون مشى عند الكونكورون. دابا السؤال هنا est-ce qu'on pourra trouver un moyen pour prédire ces départs en vue d'essayer de retenir ses clients avant qu'ils nous quittent. حيت نتوما عارفين بانه لو كو داكيزيسيون دان كليون يعني باش نجيب ان نوفو كليون يبقى معايا غير بعدا بور لاكيرير راه كتقام لنا غلا من لو اننا بدلنا مجهود ان هذوك ديجا اللي عندنا نحافظوا عليهم. هذه هي لابروش اللي كينطلقوا منها. D'accord. Donc la réponse oui, c'est possible de prédire هاد لي ديبار هادو اللي كنستعملوا supervised machine learning. Donc فيما تسمعوا كلمة prédiction automatiquement supervised. هو كاين واحد القضية إلا كنديروا prédiction ديال واحد لا فالور نيميريك كونتينيو بحال مثلا prédiction ديال شيفر دافير، prédiction ديال لا température، prédiction ديال لو بري ديال شي حاجة، هنايا كنتسمى régression. داكوغ. ملي كنهضروا على بريديكسيون ديال اون كلاس ولا اون كاتيجوري بحال لو كا ديالنا كتسمى بروبليم دو كلاسيفيكاسيون. مي بجوجهم لا ريغريسيون اي لا كلاسيفيكاسيون راهم داخلين في سوبرفايزد ليرنين. الوغ ملي كنهضروا على سوبرفايزد ليرنين دون سو كا لا il faut d'abord définir في الكا دو كلاسيفيكاسيون on doit définir les classes. ensuite il faudra définir les features ولا les variables. حنا غنشوفوا شنو هما الفيتشرز. Aussi, donc les classes et les features, il nous faudra également des exemples de clients qui ont déjà fait le départ, c'est-à-dire un historique. L'historique هذا ولا هاد les exemples كنسميهم les données d'apprentissage اللي هم غيتريني هذاك السيستم اللي عندنا ولا ديك لا ماشين غتريني على هاد لي زيكزامبل هادو بحال ملي غنديرو الدس. دونك كتعطي دي زيكزامبل ديال الدس ماشي دس فهو هادو هما لي زيكزامبل كيتسموا لي دوني d'apprentissage. اوكي نركزوا على لي كلاس اي لي فيتشرز. دونك هنايا عندنا لونسومبل ديال لي كليون ديالي كاملين داكوغ فيهم لي كليون كي سون فيدال فيهم لي كليون اللي مشاو بحالهم وبينهما عندنا دي كليون اللي يسون سوسيبتيبل دو نو كيتي. دونك هادوك هما اللي كيهمونا حنايا قبل ما يمشيو نخليهم يبقاو معنا وباش نخليهم يبقاو معنا خصنا نديتيكتيو هادوك اللي كيفكروا انهم يمشيو. Alors, dans ce cas-là, ديال churn prediction, عندنا جوج الاحتمالات. مثلا عندنا لا باز دوني ديال لي كليون ديالنا، شاك كليون كاين جوج احتمالات، اما هاد لو كليون هذا غادي يبقى معنا، il ne va pas nous quitter، d'accord، أو لا غادي يمشي بحالو، ce client va nous quitter. Donc, le cas ديال il ne va pas nous quitter، غنسميوه هاد الكليون هذا راه با تشيرن، لأنه غيبقى معنا. لي كليون اللي غيمشيو كنسميوه تشيرن. دونك هنا عندنا جوج ديال لي كلاس تشيرن اي با تشيرن. بحال قلتي عدس ماشي عدس، تفاح بنان بحال اون ا دو كلاس دو كا بوسيبل يعني جوج الاحتمالات كيف ما قلنا. اون دي كيل ساجي دو كلاسيفيكاسيون بينار. الا عندنا اكثر من جوج ديال لي كلاس يعني يكون احتمال ثالث او لا احتمال الرابع هنا كنسميوها ملتي كلاس كلاسيفيكاسيون. On aura donc besoin d'exemples de clients qui ont fait churn et ceux qui n'ont pas fait churn. مادام قلنا عندنا
خصنا لي زيكزامبل، خصنا لي زيكزامبل ديال اللي عدس ماشي عدس. هنا خصنا لي زيكزامبل ديال اللي داروا تشال داكوغ اللي مشاو بحالنا بحالهم ولا كليون اللي باقي معنا لحد الان. الوغ دابا السؤال هو كاين داتا بور سيت تاش اي انكور كيل ستركتور. تو سامبلومون يعني الداتا اللي غنحتاجو ليها هنايا سي ان فيشي سي اس في اللي غنجيبو من لا باز دوني ديالنا نديرو اكستراكسيون ديال الداتا ديالنا qui contient des données sur des clients avec l'information churn oui ou non. إلا لاحظتوا معنا أن كاينة لا بارتي ديال لي دوني sur les clients, un ensemble de features, de caractéristiques, d'attributs اللي هما les colonnes, وعندنا l'information churn sur le client. En d'autres termes هذاك l'ensemble des clients اللي عندنا خصنا pour chaque client نعرفوا عليه un ensemble de caractéristiques ونعرفوا نحطوا في هذاك الفيشي سي اس في اللي غنخدموا عليه نحطوا واش تشيرن ولا ماشي تشيرن. السؤال دابا هنا هو كو بو اتر فيتشر 1 فيتشر 2 ايتترا. يعني هنا حطيتهم غير باسماء يعني غامضه دي نون دو كولون كي بور لو مومون نو سون با سينيفون. دابا مثلا الا هبطنا للواقع في لو كا ديال التيليكوم مثلا اولا ديال الريتيلين اولا ديال البانكين ولا ديال اي دومين شنو يقدروا يكونوا هاد الفيتشرز. حنا متفقين ان هاد الفيتشرز il diffère d'un domaine à l'autre. إلا مشينا للدومين ديال لي بنك راه هاد الفيتشرز ماشي هما بحالهم إلا غنكونوا في التيليكوم داكوغ. دونك هنايا غير اتيتر ديكزومبل يقدر مثلا يكون هاد لي فيتشرز عندنا لا ريسونس هي صافي كومبيان دو طون كو لي كليون ما جاش عندنا ما شرا عندنا والو مثلا داكوغ. عندنا لا تونور اللي هي الفرق او لو نومبر دو جور اونتر la première fois اللي تابونا عندنا et la dernière fois اللي il a quitté مثلا ولا على حسب الدومين. دونك انا غير جو دون des exemples qui sont un peu vagues. عندنا لو مونطون توتال اللي شرا هذا السيد هذا الى فريكونس مثلا الا كان ريتيني شحال من مره جا عندنا لي ماغازان ايتترا. دونك على حسب وشكون اللي كيديفيني هاد الفيتشرز ولا شكون اللي كيختارهم بلوتو حيت كيكونوا اما واجدين هاد الفيتشرز اما كيكونوا خاصنا اون دوا لي كونستروير. هادشي كامل داخل في لو في لو رول ديال الداتا ساينس اي سي تري كروسال سي تري امبورطون. يعني هاد القضيه ديال لا ديفينيسيون ديال الفيتشرز راه ماشي عشوائيه ماشي غير اللي بقينا نحطوه. هذا سي ان ترافاي في حد ذاته اللي بوحديتو ديال الترافاي ولا بريباراسيون ديال الداتا. الوغ السؤال دابا هو عندنا ديك لافورماسيون ديال تشيرن كومون اون اوبتيان لافورماسيون دو تشيرن بور شاك كليون. اولا في لو كا ديال ديتيكسيون ديال العدس مثلا هذيك القضيه ديال ان كل ليني ولا كل اوبسيرفاسيون باش غنعرفوا انها عدس ماشي عدس ماشي عدس تما فاش بقات. دايوغ سي بور سا كو شي مرات ما كنقدروش نستعملوا سوبرفايز وكنضطروا نستعملوا ان سوبرفايز غير حيت هاد المعلومه ما عندناش اللي كيتسمى لي لابيل لي زيتيكيت لا كلاس الاوتبوت لا سيبل تارجت. عندنا بزاف التسميات هاد المعلومه هذه اللي كتكون عندنا اللي غنعتمدوا عليها باش لا ماشين تتعلم. ردوا معايا البال. Maintenant, c'est ce qu'on appelle les étiquettes les labels. Alors, des fois, cette information elle est disponible. بحال مثلا نعطيكم مثال واحد اخر باش توسعوا الفكره. في لو دومين ديال البانكين ملي كنبغي انا نمشي ناخذ شي قرض من البنك ياك كيقول لي ودي جيب واحد المجموعه ديال الوثائق ان دوسيي غادي نعمرو باش يديروا لي ليتود ديال الدوسيي باش يشوفوا واش يقدروا يعطيوني القرض ولا لا داكوغ. دونك شنو كيديروا هما داك الدوسيي كيمشيو كيديروا ليتود ولا ليكزامان. يقدر بزاف ديال الناس اللي غادي يشتغلوا على هذا الدوسيي هذا يعني غيدوز من البيرو الاول للبيرو الثاني للبيرو الثالث باش في الاخر كيقرروا كيقولوا هاد السيده هذه اوكي ممكن نعطيوها القرض ممكن نعطيوها لو بخي ولا يقولوا لا ما يمكنش نعطيوها لو بخي لان مثلا ماشي ستابل في الخدمه ولا الدخل ديالها ما كيسمحش ايتترا داكوغ. دونك هنا كاين اشتغال كاين لي فور هومان. يعني هنا الا غيجي ان داتا ساينتيست بور اوتوماتيزي هذيك القضيه ديال الفاليداسيون ديال الدوسيي دو كريدي اوكي اوتوماتيزي لا فاليداسيون ديال الدوسيي دو كريدي. عندي ان هيستوريك واجد ديال دي كليون اللي دفعوا لا دوموند ديال الكريدي وعندي لا ريبونس ديال هذوك الناس اللي اشتغلوا الدوسيي اوكي. دونك هنايا كنقولوا
cette information elle est disponible هي اللي غنشتغل عليها وغنعتمد عليها وغنتبازا عليها باش نصايب الموديل ديالي. مي لو بروبليم سي كو هاد لافورماسيون اللي حنايا غنعتمدوا عليها ماشي ديما كاين، خصها ان ترافاي ان ايفور سوبليمونتير. هاد لا فاز اللي تيكتاج ما تستهنوش بها، راه هي مهمه بزاف، وهي كيف ما قلت لكم كتكون شي مرات الفاصل باش بان واش نستعملوا سوبرفايز ولا نمشيو نستعملوا ان سوبرفايزد او لا نديرو سيمي سوبرفايزد. اوكي des fois il faut faire un travail manuel de labellisation ولا d'étiquetage ولا d'annotation. اشنو كندير في هذا الترافاي هذا؟ on assigne à chaque exemple un label. مثلا عندي ان ensemble de clients عندي les caractéristiques ديالهم، في لو كا مثلا ندير تشيرن اي با تشيرن ما عنديش لافورماسيون تشيرن با تشيرن. دونك شنو غادي ندير؟ pour chaque client je vais étudier à l'œil nu ولا نحط انايا des règles نشوف كيفاش على حسب الدومين باش نقرر واش هذا تشيرن ولا ماشي تشيرن. فغنبقى ندير pour chaque client نقول هذا با تشيرن هذا تشيرن هذا با تشيرن هذا تشيرن اكسيتيرا باش نعمر لا باز دوني ديالي باش نقدر نشتغل. هاد ليطاب مهمه بزاف ما يمكنش نقصوها كما قلت لكم، يا نقصناها والمعلومه ما عندناش ندوزو ان سوبرفايزد. اوكي طيب donc ردوا البال cette phase d'annotation est primordiale pour les tâches de classification, primordiale. Elle est coûteuse en termes de temps et de ressources. يعني كتاخذنا الوقت وشي مرات كيحتاجوا اننا نخدموا ناس. راه كاين دي سوسيتي مختصين غير في لابيليزاسيون، عندهم دي زيكيب كيديروا لابيليزاسيون وكيكريوهم، يعني كيديروا دي بريستاسيون ديال لابيليزاسيون الا كانت داتا كثيره. داكور des fois on est amené à recruter des personnes rien que pour cette tâche d'annotation. Aussi il faut définir un schéma d'annotation. Supposons qu'أنا شركه وبغيت ندير un modèle ديال supervise pour la détection ديال شي حاجه وعندي الداتا وبغيت نغكروتي الناس اللي غيديروا لي هذا الترافاي هذا. ملي غنجيب هذوك الناس ولا ملي غنسو تريتي هذا الترافاي هذا ضروري خصني نقريهم. مثلا انا الدومين ديال البانكين ولا الدومين ديال لازاسيغونس ولا نابورت كيل دومين خصني نقريهم نقول لهم اشنو تعتبروا هذه كلاس 1 شنو تعتبروا كلاس 2 فوقاش تكتبوا هذه كلاس 1 فوقاش تكتبوا هذه كلاس 2 فوقاش. دونك هي سي سكون ابل ان شيما دانوتاسيون ولا بالانجليزيه انوتيشن سكيم، يعني كتب بحال ان انسومبل دو ريغل. اوكي اللي كيقول كونت اسيني اون كلاس ا ان اكزومبل اي بوكو. داكور دونك دوزنا سالينا مع الاتيكتاج. الا عندكم دي كيسيون خليهم ليا في الشات ونبدا نشوف ان شاء الله. دابا باش نسهلوا علينا ليتود لان دابا يلاه غادي نبداو في المعقول باش نبسطوا les notions, on va supposer qu'on ne dispose que de 2 features. Supposons que il y a des features. Chaque client, il est caractérisé par le montant et la fréquence. Donc, chaque client, chaque exemple, il sera représenté par 2 valeurs dans un espace, un espace de 2 dimensions, bidimensionnel. Le montant et la fréquence. وعندي المعلومه اللي هي تشيرن ولا ماشي تشيرن. الوغ غنحطوا دابا نحطوا النقاط على الحروف قبل ما ندوزو لي ديتاي دابا ديال سوبرفايزد. سؤال كيسكون شيرش؟ جواب on veut faire apprendre à la machine à distinguer entre les clients churn et les clients fidèles. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، بغينا لا ماشين تولي كتريزوني بحال لاتر اومان، تولي كتفرق بين لي كليون تشيرن اي لي كليون اللي ماشي تشيرن اللي كنقول لهم فيديل. اوكي كيقول السيد انه on peut alors établir des règles pour cette distinction. C'est vrai que شي واحد فيكم غادي سورتو اللي غادي جديد عليه يقول لك علاش ما نحطوش ان ensemble de règles if else then etc. Non, ce n'est pas toujours évident de trouver des règles. هذه اولا d'autant plus que ملي كيكون عندي بزاف ديال الفيتشرز بزاف يعني داكشي كيتخلط كيولي داكشي معقد يعني صعيب تخرج انت بدي ريغل. بحال مثلا اللي شفنا غير ليكزومبل ديال فاليداسيون ديال لي دوسي دو كريدي راه سي با ايفيدون، كيقدر يشوف الاول يشوف الثاني يفاليدي الثالث يتبع الرابع، ما عرفتش كيفاش سا مارش لا بروسيدور، ولكن جيماجين يعني سي با تيلمون فاسيل لان كاين بزاف ديال لي بارامتر كيدخلوا في الاعتبار. اي دوكو داكشي اش خصنا ان سيستيم دوتوماتيزاسيون ديال هاد لاطاش هادي.
Alors, qu'est-ce qu'on fait dans ce cas? La machine va apprendre la différence entre les deux classes à travers les exemples qu'on lui donne. Donc, il y a la machine qui trouve tous les exemples اللي كتعطيها نتايا كتحاول تشوف شنو اللي خلى ان هذا تشيرن وهذا ماشي تشيرن. اوكي. Il s'agit de construire un modèle pour pouvoir faire des prédictions. وهاد القضيه ديال construire un modèle مهمه بزاف. C'est un mot-clé. C'est un terme. L'objectif ديال supervise c'est construire un modèle pour pouvoir faire les prédictions par la suite. Donc في الاول كنديروا هذا الترافاي هذا من بعد صافي كتلحقوا شي لا ماشين. Je n'ai pas bien compris. Là, on passe à la machine des exemples de clients اللي كنعرفوا les valeurs des features ديالهم ainsi que leur classe. D'accord? Après, يعني ديال c'est comme ça que ça marche. كتعطيه les exemples ديال les observations ديالك بحال كتعطيه السؤال جواب بحال قلتي بحال ملي كتكون غدوز واحد الامتحان هذيك كنا كنديروها بزاف فكدوز دي زيكزامبل ديكزامان اللي عندك الاجوبه بحال نعطيك بزاف ديال لي كيسيون و لي ريبونس ديالهم فانت من خلال لي كيسيون اي لي ريبونس بلا لوجيك ديالك كتلقى يعني يقدر يعطيك مثلا في الامتحان يعطيك السؤال اللي ما طاحش في هذوك الاسئله اللي شفتيهم نتايا ولكن اترافير لو ريزونمون ديالك غتستنتج انه من خلال داك السؤال الجواب انت غتعرف تجاوب بحال هكا تقريبا. دونك ملي لا ماشين كتعلم هاد لا ديفيرونس هادي ابخي ملي كتعطيها واحد نوفيل اوبسيرفاسيون ولا واحد السؤال جديد ان صح التعبير ف انت كتعطيها لي فالور ديال الفيتشرز ديال داك لوبسيرفاسيون الجديده هي اترافير ولا انطلاقا من هادوك لي فيتشرز اللي عطيتيها غادي تقول لينا واش تعطينا لا ريبونس واش تشيرن ولا ماشي تشيرن بوغ هاد لو كليون هذا اللي حنا ما عندناش لافورماسيون عليه. هذا هو l'objectif. Une dernière question, qu'est-ce que vous entendez par machine? Donc, كنقول لكم بزاف لا ماشين كتغيزوني لا ماشين غتعطينا لا ريبونس لا ماشين اتسيتيرا غير باش كنبسطوا ما هي راه ماشي لا ماشين ماشي لو بي سي والدليل هو انه ماشي اي واحد فيكم عنده بي سي غادي يقدر يدير هذا الترافاي. اوكي وانما il s'agit d'algorithme de classification خوارزميات. Il y en a plusieurs كاين بزاف ديال لي الغوريثم كل واحد وكيفاش كيريزوني كل واحد الطريقه ديالو ماشي خدنا الوقت باش نشوفوا مجموعه ديال لي زيكزامبل ديال لي الغوريثم ولكن هذه هي الفكره انه كل واحد كيفاش كيريزوني مي كل واحد فيهم فيهاش روبوست. اوكي وكيعطيو دي تري بون ريزولتا في لا كلاسيفيكاسيون. On va commencer par l'algorithme le plus simple vraiment زعما l'intuition ديالو سهله بزاف غير باش نفهموا لو بروسيس ديال هذا الماشين ليرنينغ سوبرفيزي. Alors une dernière question. Je comprends que l'algorithme apprend à travers des exemples. OK l'algorithme ديالنا كتعطيه لي زيكزامبل وكيتعلم باش كيتريني باش كيقدر يعطيك لي ريبونس. دابا السؤال هو est-ce qu'il y a une règle quant au nombre d'exemples requis pour la phase apprentissage يعني واش خاصني نعطيه 100 اكزامبل ولا 1000 ولا 10000 ولا 100000 واش كاينه اون ريغل اللي كتحدد ليا شنو هو لو ميور نومبر ديال لي زيكزامبل بور ان بون ابرونتيساج؟ لا ريبونس اي نو il n'y a pas de règle لان هادشي كامل اللي كنشوف داتا ساينس كنسميوه داتا درايفن اورينتي داتا يعني ما كاينش واحد زائد واحد كتساوي جوج هذه ما كايناش. اوكي فكنحاولوا ما امكن كنحاولوا نقربوا من لا رياليتي نقربوا من لاتر هيومان من التفكير ديال لاتر هيومان غير كتقرب le parfait ما كاينش داتا ساينس ما كاينش ماشين ليرنينغ لو بارفي. اوكي et c'est de même pour la taille ديال les exemples اللي عندنا. non il n'y a pas de règle mais plus هذه هي la règle plus on dispose d'exemples plus c'est bien pour l'apprentissage. يعني مثلا شي واحد اللي غادي يوجد لنا الداتا باش نبيلديو ولا باش نديروا لا كونستركسيون ديال الموديل غادي يوجد لنا 100 نقول ليه قادر دير اكثر يقول لي قادر نقول ليه زيد يلا يوجد لي 500 قادر تزيد اكثر وي قادر زيد كل ما قدرتي تزيد كل ما مزيان. علاش pour couvrir le maximum d'exemples لان بحال كيف ما قلنا بحال اللي كنقولوا غنطيح شي اكزامان كنا كنقولوا نطيحوا ليكزامان ولا دي اس فاش كنا في الكلاس بريبا
كنا كنحاولوا نخدموا لو ماكسيموم ديكزامبل ديال لي زيكزارسيس اللي عندهم حلول تما اللي حلول لي كلاس بريبا كنا كنطيحوا على دي اس يعني كنا كنخدموا لو ماكسيموم ديكزارسيس باش ملي تحط ليكزامان نكونوا على الاقل يعني اون كوفير لو ماكسيموم دو فارييتي لو ماكسيموم دو تيب ديكزارسيس سي لا ميم شوز داكشي علاش حنا كنقولوا بلوس اون ديسبوز ديكزامبل بلوس سي بيان هذا هو دونك دابا سوبوزون qu'on a les clients هادو chaque client il est représenté par un point puisqu'on parle de deux features le montant et la fréquence donc on parle de espace bidimensionnel وهادو كنسميوهم les exemples les clients exemples donc نديرو بحال هكا هادو كيسموا لي كليون اكزومبل الوغ مثلا هاد لو كليون هذا الا درنا بحال هكذا هنايا سي لو مونطون ديالو وهنايا سي لا فريكونس ديالو وهاد لو كليون هذا في لاباز دوني عندنا دابخي ملي درنا داك الليبلين وداك الشيء راه با تشيرن دونك درناه بهاد العلامه ديال الخضراء داكوغ هاد لو كليون هذا مثلا عندنا هذا هو لو مونطون ديالو وهذا هو لا فريكونس ديالو وهو طايح مع دوك اللي تشيرن صافي بكل بساطه الوغ سوبوزون qu'on a un nouveau client اللي هو هذا اللي بالزرق d'accord on veut savoir à quelle classe appartient ce client دابا ردوا معايا البال دابا on a défini les classes ديالنا اللي هي turn pas turn on a défini les critères ديالنا ولا les features اللي هما دابا عندنا montant et fréquence اوكي درنا لابيليزاسيون يعني كل كليون من هاد لي زيكزامبل اللي عندنا عارفين واش هو turn ولا ماشي turn شدينا هادشي حطيناه بان اسباس بيديمونسيونيل اوكي دابا جانا ان كليون جديد اللي عرفنا هذا هو المونطون ديالو وهذه هي لا فريكونس ديالو طيح هنا فحنايا بغينا نعرفوا هذا لو كليون حنا ما عندناش المعلومه واش تشون ولا ماشي تشون بغينا نعرفوا واش الى سوسيبتيبل واش كاين احتمال ان هذا الكليون غيمشي بحال ولا لا هذا هو السؤال اوكي الوغ بارمي لي زالغوريثم اللي قلت لكم عليهم بارمي لي زالغوريثم لي بلو بوبولير بزاف كاع كاين سكون ابل KNN KNN اللي معنى ديالو K nearest neighbors او K plus proche voisin هاد الالغوريثم هذا كيعتمد على الفوازيناج او المبدا ديال مع من شفتك مع من شبهتك بحال ملي كتشوف شي ولد جالس مع واحد الشله ديال الدراري اللي كيدخنوا سجائر فكتحكم عليه مباشره كتقول غالبا هذا كيكمل كار او لا كتشوف واحد الدري جالس مع واحد مجموعه ديال الدراري جالسين كيقراو القران ولا كيهضروا على مواضيع فكريه مثلا هذا كتفهم ان داك السيد راه بحالهم هو كيفكر بحال هكاك اوكي هذا سي اومان دونك هذا هو البرانسيب اللي كيعتمد عليه كاينين مي كومون الوغ هنا كاين عندنا كا سي ان اونتيي اللي كنسميوه ايبر بارامتر ماذا نشرح لكم شنو هو ايبر بارامتر او لا هو يلا نصلحوا دابا نيت ايبر بارامتر معنى انه سي ان بارامتر ولكن اللي حنا غنختاروه يعني الا عندك مثلا بيتون ولا ولا اي اوتي اس بي اس اس ولا هذا اللي غتخدم به باش تصايب لي هذا الموديل بكاين ان ضروري كيقول لك اودي عطيني لا فالور ديال كا باش يقدر يخدم يشتغل انت كتعطي واحد كتختار من فالور ديال كا سي بور سا كو كنسميوه ماشي بارامتر كيتسمى ايبر بارامتر اوكي c'est à nous de choisir la meilleure valeur de cas pour une meilleure modélisation. من بعد شاطر غتوضح لكم الفكره. aussi donc من غير هذا الكا هذا il faudra choisir la distance à utiliser. معناه الا قلت مثلا ان هذا الكليون الخضر قريب من هذا الكليون الازرق ياك وان هذا الكليون الاحمر هذا اللي هنايا بعيد على هذا علاش اعتمدت شنو هو الكريتير ولا لا ديستانس غتجيكم ساهله تقولي لا ديستانس اوكي اللي تعلمنا وي سي فري ولكن المشكل انا كنشرحها هنايا بور لا ديستانس لو شوا اي امبيريك دونك عندنا مجموعه ديال لي ديستانس كاين بزاف بهم نقدروا نجربوهم كاملين ولا نجربوا شي وحدين اللي كيتسالوا بزاف سي بور سا كنقولوا ان شوا امبيريك يعني كتجرب كتشوف الريزولطا كتجرب هذه وتشوف الريزولطا وكتقارن حنا غنشوفوا شنو هو هذا الريزولطا من بعد الوغ الفكره اللي بغيتكم تشدوها اللي دابا حنا باقيين يلاه بادين جينيرالمون اون يوتيليز لا ديستانس اوكليديان الى عقلتو
هي لا غاسين كاري ديال اكس اي موان ايكغيك اي او كاري شي حاجه بحال هكذا. دونك غتشدو هنايا مثلا الا بغيت المسافه بين هذا وهذا، دونك كنديروا الاكس ديال هذا موان الاكس ديال هذا، يعني هادي ناقص هادي او كاري بلس غنطيحوا هنايا هادي ناقص هادي او كاري. اوكي. Mais le problème, elle ne marche pas pour tous les types de données. Par exemple, pour le texte, dans les données textuelles, le cosinus هو اللي كيشتغل مزيان، هو اللي كيعطي ريزولتا ماشي الاوكليديان. هذا غير بين قوسين، مي دابا ركزوا معايا نخدموا بالاوكليديان. Alors, on va essayer maintenant des valeurs pour K pour prédire la classe du nouveau client. وغادي نشوفوا comment on fait. تبعوا معايا مزيان. Supposons que خدينا K égale 1. ما معناها؟ يعني شكون هو لو بلو بروش فوازان ديال داك الزرق اللي عندنا؟ لو بلو بروش فوازان كلكم غتقول لي ان لو بلو بروش فوازان هو هذا خضر. بما اننا خدامين مع لو برانسيپ ديال مع ما شفتك مع ما شبهتك، فان هذا الزرق هذا اون فا لوي اتريبيي لا كلاس ديال باتشيرن خضر، سوا غادي يكون خضر رجاوي. اوكي. الوغ الا خدينا دابا كا ايكال 2، maintenant غناخد شكون هما les deux plus proches voisins. alors les deux plus proches voisins غتجي بحال هكا، كاين الرجاوي كاين ودادي. اوكي. دونك هاد الزرق هذا لا ليش كيتسامي واش خضر ولا احمر؟ هنا يبقى نزاع غيضربوا فيما بيناتهم، داك الاحمر والخضر كلشي كيجر عنده، كل واحد كيجر عنده. دونك هنا سي بور سا كو جينيرالمون ملي كنكونوا كنستعملوا هذه قاعده، ملي كنكونوا كنستعملوا هذا الكائنان هذا il vaut mieux éviter les valeurs impaires pour K. من الاحسن ناخذوا دي فالور فوالا باردون il vaut mieux éviter les valeurs paires. دونك هنايا كنختاروا دي فالور امبير ديال K، نختاروا 1 3 5 7 وحنا ماشيين. D'accord, on passe. Donc il y a 3 les voisins, 3 plus proches voisins pour le nouveau client هذا. غنفتحوا في هذا لو كا هذا. دونك هذا لو كليون هذا الجديد اللي كنقلبوا على لما كينسامي غادي يكون كينسامي لا كلاس روج اللي هي تشارن. اوكي. ملي خدينا لا فالور ديال كا ايكال 1 عطانا با تشارن، ملي خدينا لا فالور ديال كا ايكال 3 عطانا تشارن. وقدروا نجربوا بالنسبه لخمسة وسبعة وحنا ماشيين. سؤال، كاين فالور شوازير بور كا؟ اوكي. شنو غادي يخلينا نختاروا لا فالور 5 وما نختاروش لا فالور 1 مثلا؟ علاش؟ En fait, ça dépend de la valeur réelle pour ce nouveau client. بحال قلتي هاد لو نوفو كليون اللي عندنا حنايا كنكونوا دربنا ليه، غطينا لا ريبونس وكنشوفوا هاد لا بريديكسيون شنو تعطينا وكنقارنوها مع لا فالور غيال، يعني هو في الحقيقه لما كينسامي واش الخضرين ولا الحمرين. اوكي. باش نقدروا نحكموا على هاد كا هذا، باش نقدروا نختاروا اون بون فالور بور كا. ما تنساوش حنا راه في لا فاز ديال لا كونستركسيون دي موديل، ما يمكنش نختاروا دابا كا هنايا. يعني كنت سولتكم شنو المعيار اللي غادي يخلينا نختاروا لا فالور ديال كا 1 ولا 3 ولا 5؟ شنو ما عندناش، ما علاش نعتمدوا بور فاليدي. اوكي. دونك القاعده اللي كنديروا هي ان لا ميور فالور دو كا à choisir c'est celle qui nous permet de donner des prédictions identiques ou là proches de la réalité. إما identique à la réalité ou la proche de la réalité على حسب، لأن شي مرات ما يمكنش من بعد غتفهموا علاش. دابا نتوما كتقدموا ان شاء الله راه غادي يكون التسجيل ديال هاد البريزونطاسيون، عاودوا شوفوها باش ترسخوا المفاهيم. دونك اتفقنا انه الكا اللي غناخدو هو اللي كيمكننا ان هذيك لا بريديكسيون اللي غنديروها بهذاك الكا تكون كتقرب لينا لا رياليتي. داكور، متفقين؟ سؤال، un exemple ne suffit pas pour faire ce jugement, c'est-à-dire la meilleure valeur pour K. حنايا دابا supposons que ان هذا الزرق هذا هو في الاصل خضر. داكور. وقلنا انه لا فالور ديال كا اللي كتمكننا ناخذوا لا بون بريديكسيون هي كا ايكال 1. اوكي. دونك غادي نقولوا انه من الان فصاعدا كاع لي كليون اللي عندنا اللي بغينا نعرف واش تشيرن ولا ماشي تشيرن
غادي نشوفوا لو بلو بروش فوازان واحد غنعتمدوا على كا ايكال 1. اوكي ولكن شكون قال لنا ان اكزومبل واحد كافي باش دير هذا الجوجمون؟ بحال قلتي بغاو يخرجوا قانون جديد في ولا قرار جديد في المغرب، وباش يخرجوا هذا القرار انه خداو الراي ديال واحد المواطن زعما فاش يديروا مثلا استفتاء ولا تصويت ولا في البرلمان مثلا، يعني في عوض ما ياخذوا الراي ديال بزاف غياخذوا ديال واحد ويقولوا صافي هذا راه فوطا اوكي نمشيو معاه. نو هنا كيخصنا ندخلوا بزاف ما امكن في هذا الجوجمون هذا اللي غادي نديرو. اوكي دونك on aura besoin dans ce cas de plusieurs nouveaux clients pour trancher sur la meilleure valeur de cas. هذا هو تعود ما نخدموا ان نوفو كليون غنخدموا بزاف. داكوغ عندنا كليون سي 1 كليون سي 2 كليون سي 3 هما اللي غنشتغلوا عليهم pour chercher la meilleure valeur ديال كا. اوكي دونك لا رياليتي هي ان سي 1 لا اللي غنخبيوها دابا حنايا بحال قلتي ليكزامان بلون ياك. سي 1 هو اصلا كينسمي الباتشور يعني خضر، سي 2 خضر و سي 3 احمر. داكوغ دونك هادي لا رياليتي كنحطوها. دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو ان طابلو بهذا الشكل هذا وغادي نقولو الا خدينا كا ايكال 1 يعني نعتمدو على لو بلو بروش فوازان. الوغ الا خدينا كا ايكال 1 سي 1 غادي يكون لو بلو بروش فوازان ديالو خضر دونك غادي يولي خضر. اوكي يعني غيدخل مع الخضرين. واش صحيح ولا ماشي صحيح؟ بما ان السي 1 اصلا هو مع الخضرين اذا صحيح غادي ندير بحال هكا. داكوغ اوكي سي 2 الا خدينا لو بلو بروش فوازان سي 2 لو بلو بروش فوازان ديالو هو هذا احمر دونك يدخل مع الحمرين. واش صحيح ولا ماشي صحيح؟ لا ماشي صحيح لان سي 2 باتشون دونك هذا غلطنا فيه. سي 3 الا درنا لو بلو بروش فوازان غيطيح مع الحمرين. واش صحيح ولا ما صحيحش؟ صحيح اذا هذا صحيح. دونك لو نومبر ديال لي بريديكسيون كوريكت دون سو كا هو جوج دونك هنايا غادي نديرو 2. غنديرو نفس الشيء بالنسبه ici on choisit k égale 3 et ici on choisit k égale 5. انا غادي نمسح لو ستيلو وغادي نشوفو لا ريبونس. فوالا دونك الا خدينا 1 comme valeur pour k غيطيحوا لينا جوج ديال لي بريديكسيون كوريكت جوج على 3. الا اختارينا ك ايكال 3 غنطيحوا 3 على 3 يعني كلهم جبناهم مزيان. الا خدينا ك ايكال 5 عاود هنايا جوج على 3. الا كلير كو لا ميور فالور دو ك سي 3 علاش؟ حيت هو اللي كيعطينا لو مينيموم ديغور. هادي القاعده اللي كنمشيو بها. نقدروا نترجموها بشكل اخر. دونك هنا غادي نقولوا جوج على 3 اللي هي 66%. هنا 3 على 3 اللي هي 100%. هنا عاوتاني جوج على 3 اللي هي 66%. هاد الحساب هذا اللي درنا راه كيتسمى الاكيوريسي. Accuracy, c'est une mesure de performance très basique et la plus populaire, la plus utilisée, la plus simple. هي l'accuracy. باش كنقدروا نحكموا على ديك لو شوا ديال لا فالور ديال كا نقدروا نحكموا على لو موديل باسكو هنايا لتذكير ان سوا خدينا كا ايكال 1 ولا ايكال 3 ولا ايكال 5 ولا اي فالور راه ملي كتختار لا فالور بور كا بالنسبه لكا ان هنا بحال كتقول tu as construit un modèle. باش نقرب لكم اكثر سيبوزون كو خدينا ان ك ايكال 3 هو المزيان دونك شنو غادي نديرو من بعد من الان فصاعدا كاع لي كليون اللي بغينا نعرفوا واش تشر ولا ماشي تشر بوغ شاك كليون غادي نشوف لي 3 بلو بروش فوازان ديالو وغادي ندير الفوت وغنحكم عليه وغنافيكتي ليه. الا 3 من دوك لي فوازان ديالو جوج منهم خضرين اذا هو خضر، الا 3 ديال لي فوازان ديالو حمرين اذا هو احمر وحنا ماشيين. اوكي كنحاول نبسط لكم ما امكن باش الانسان اللي ما عمره ما شاف هادشي ديال ماشين ليرنين ضروري غادي يفهم ان شاء الله.
Ok. Donc, il convient de calculer le ratio des prédictions correctes par rapport au nombre total des exemples de tests. C'est ce qu'on appelle accuracy. Et dans ce cas-là, il est clair qu'on va adopter le modèle K égale 3. Alors, pour faciliter le calcul, on va tracer ce qu'on appelle la table de contingence. Alors, c'est la table de contingence. On va une table بحال هكا فيه 4 ديال لي سيلول، اوكي، باش نبسط لكم. عقلوا ان is says باش تعقلوها دائما. الوغ شنو كنديرو هنايا؟ عندنا سي بلس و سي موان. ملي كنكونو كنتكلموا على كلاسيفيكاسيون بينير، يعني عندي جوج ديال لي كلاس، اوكي، وحده كنسميوها كلاس بوزيتيف سي بلس، وحده كنسميوها كلاس نيجاتيف سي موان. حتى كنسميوها نقدر نديرو الاكس، داكوغ. هنا كنديرو إز، ما معنى إز؟ يعني لا غياليتي. وهنا كنديرو سيز، يعني اشنو كيقول الالغوريثم. نفس الشيء هنا سي بلس سي موان. الوغ هنا تي بي اللي هو ترو بوزيتيفز سي لو نومبر ديال لي زيكزامبل اللي في لا غياليتي كينسميو لا كلاس سي بلس، وملي درنا لا بريديكسيون راحوا في لا كلاس سي بلس. يعني ان هاد لا بريديكسيون ديال لا كلاس سي بلس elle est correcte. true positives. نفس الشيء بالنسبه to negatives. هنا سي لو نومبر ديال لي زيكزامبل اللي كينسميو لا كلاس سي موان، وفي لا بريديكسيون راحوا في لا كلاس سي موان، داكوغ. اف بي فولس بوزيتيفز هما كنشرحهم هنايا. اف بي هو لو نومبر ديال لي زيكزامبل اللي كينسميو لا كلاس سي موان، ولكن في لا بريديكسيون راحوا في لا كلاس سي بلس. ونفس الشيء بالنسبه للفولس نيجاتيفز، داكوغ. دونك pour n'importe quel modèle de prédiction باش نعرفوا ان هذا الموديل واش مزيان ولا ماشي مزيان، ضروري on construit ce qu'on appelle confusion matrix، la matrice de confusion ولا la table de contingence. هذه اللي كتشوفوا دابا ماشي حنا اللي كنديروها، لا ماشين اللي كديرها، يعني داك الالغوريثم ماشي الالغوريثم انفا، ولكن داك البروغرام اللي كتخدم اما بيتون ار اتسيتيرا. يعني ملي كتعيط هادشي راه ولا امبليمونتي ولا بحال باكيج، يعني مبقاش صعيب كيف ما كان قبل. ما عندك باش امبليمونتي، انت خصك غير تفهم هادشي منين جاي وتعرف تانتربريتي. هذا هو اللي مطلوب منك كوم داتا ساينتيست ولا كوم اوتيليزاتور ديال ماشين ليرنين. دونك فاش غنستعملوا هاد ce qu'on vient de calculer, TP, TN, etc. القاعدة كتقول بأن باش نحسب الأكيوريسي كنشد TP وكنزيد عليه TN وكنقسمو على التوتال. هذه هي الأكيوريسي، وهذا الشيء درنا قبيله. إلا رجعتو قبيله اللي توتالور غتلقاو راه هذا الشيء درنا، يعني لو نومبر ديال لي بريديكسيون كوريكت على لو نومبر دي بريديكسيون، هذا هو الأكيوريسي. ما غاديش نوقف عند هذه لان غتاخذ لي الوقت شيئا ما. الفكره هنايا هو انه الاكوريسي هنا الاكوريسي ما كيخدمش الا عندنا لو كا ديال امبالانسد، يعني عندنا جوج ديال لي كلاس كي سون ديزيكيليبري. بحال مثلا ناخذ الديتيكسيون ديال الكونسير مثلا، يلا ندوزو عليه بأجالة. سيبوزو ان لا كلاس بوزيتيف هنايا سي بلس هي لا سيلول ني با كونسيروز، لا سيلول ني با كونسيروز، و سي موان سا فو دير لا سيلول الي كونسيروز، داكوغ. وهادو اللي بالزرق واللي موني هما سي سون لي زيكزامبل ديال لابرونتيساج، هما اللي غنتبازاو عليهم بور كونستروير لو موديل. وهادو اللي بالاحمر هما اللي غنتيستيو بهم، هما اللي غادي نشوفوا واش هما اللي غنحسبوا بهم داك تي بي و تي ان ايتترا. راه كندوي على هاد الحمرين هادو ليكزامبل دو تيست. دونك تي بي هو لو نومبر ديال لي زيكزامبل ديال هاد التيست اللي هما هاد الحمرين هادو. شحال تي بي هو شحال من هاد الحمرين هادو اللي هما كينسميو لسي بلس في لا رياليتي، ولكن ملي غنديرو بريديكسيون
غيطيحوا في السي بلس. داكوغ تي ان نفس الشيء. لو نومبر من هاد الحمرين هادو اللي هما في الاصل كينساميو لهاد الليمونيين، ولكن في لا بريديكسيون غيطيحوا مع الليمونيين، والاخرين هما اللي كنغلطوا فيهم. دونك دابخي هاد لو موديل هذا ولا هاد الشيما اللي ماشي شيما ولكن هاد النيواج دو بوان اللي عندنا، الا جينا نعمروه بهاد لو كا هذا غنلقاو بان لو نومبر ديال دوك اللي كينسميو لا كلاس بوزيتيف الزرقين وفي لا بريديكسيون غيطيحوا في الزرقين غادي يكونوا 20. هما هادو اللي كتشوفوا فيهم دابا كاملين، هادو كاملين اللي كتشوفوا فيهم بحال هكا. دابا نحيد ستيلو، هادو كلهم اصلا كينسميو للزرقين. اوكي ملي غنديرو لا بريديكسيون ايفيكتيفمون غيطيحوا في الزرقين. اوكي بالنسبه لهادوك اللي كينسميو الليموني وغيطيحوا في الليموني راه هما هاد الجوج، هاد الحمرين هادو، لان جاو وسط من الليمونيين حيت حنا كنعتمدوا على الفوازيناج. داكوغ باغ كونطخ هاد الجوج اللي بقاو لينا هما راه خصهم في لا رياليتي خصهم يجيو مع لا يسون كونسيغوز. هاد لي سيلول هادو خصهم يطيحوا مع الليموني في البريديكسيون، ولكن حيت قابلين الزرقين ففي لا بريديكسيون غيتغالطوا مع الاخرين وغيطيحوا مع الزرقين. اي دوكو هنا غادي يكون جوج، الاخرين اللي هما كينتميو للزرقين وغيطيحوا مع الليمونين زيرو. دونك في هاد لو كا هذا الا حسبنا الاكوريسي شحال نلقاو؟ اشنو قلنا الاكوريسي هي هادي بلس هادي على التوتال، يعني 22 24 اللي هي 91.6%. هو 91.6% ماشي حاجه واو، يعني ان تري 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 بون موديل. في لا رياليتي ما كنلقاوش بحال هكا. اوكي ولكن السؤال اللي كنا كنديو على ديتيكسيون دو كونسير مثلا، داكوغ دون سو كان راه جاو عندك 4 ديال الناس اللي عندهم الكونسير، 4 ديال الناس، وانت يلاه جوج اللي قلتي لهم وي افيكتيفمون عندكم كونسير، وجوج صيفطتيهم قلتي لهم لا ما عندكمش الكونسير، وغيمشيو فرحانين وغيمشيو يجلسوا في ديورهم. دونك هو بالنسبه لهم ما كاين شي مشكل. اشنو درنا هنايا؟ هذه مصيبه. يعني النص ديال لي باسيون كي سون اتام دو كونسير وجاو عندك وسميتو وبغاو المعلومه، قلتي لي النص ديالهم قلتي لهم سيروا تنعسوا في ديالكم ما عندكم حتى شي مشكل. دونك هنايا فريمون سي با ايفيدون، يعني ما يمكنش ندوزوها غير هكاك. هنا كما نقول انه اتونسيون او كا دو بلاس ديزيكيليبري، ردوا البال ما تستعملوش الاكوريسي لانه غيديكم المهلكه. كيعطي دي ريزولتا كي سون با فري، كي سون فو. داكور دونك هنايا غير كوم récap. Il est vrai que la valeur de l'accuracy est élevée, mais en réalité le modèle n'est pas satisfaisant car pour la classe C-, les prédictions sont à moitié échouées. Donc c'est loin d'être un bon modèle pour la prédiction. Je crois que l'idée راسلاتكم اللي ما فهمش مزيان دونك سي يشوف ريبلاي. هذا غير باش نقول لكم انه ردوا البال الا عندكم ديزيكيليبر دي كلاس ما تستعملوش الاكوريسي. اشنو غنستعملوا؟ عندنا جوج ديال لي ميزور وحدين اخرين، وفما ما كاينش غير هادشي ولكن وحدين اخرين. دابا كنقول لكم عندكم لي بلوز يوتيليزي لي بلو كونو. عندنا لو رابيل اي لا بريسيزيون. لو رابيل شنو كيدير؟ لو رابيل دونك هنايا كنشدو تي بي كنقسموها. دونك لو رابيل بور لا كلاس سي بلس كنديرو تي بي سور تي بي بلس اف ان. يعني parmi les exemples de la classe positive, parmi les exemples de la classe positive, شحال قدرنا نديرو une bonne prédiction. Par contre, هذا le rappel pour la précision, non. Parmi les prédictions اللي درنا pour la classe positive, شحال نجحنا. كاين فرق. إلا لاحظتوا تلقاو بأن لو رابيل et la précision كاين تكامل بيناتهم. يعني الا عندك ان موديل بغيتي تستعمل لو رابيل الى بريسيزيون، حاول تقلب على لو موديل اللي كيعطيك لو رابيل طالع الى بريسيزيون طالع بجوج ما امكن، بمعنى انك تبقى تبدل في لي بارامتر تبدل حتى كتلقى ان موديل اللي كيعطيك بجوجهم طالعين. شنو المشكل؟ المشكل هو انه شدينا لو رابيل الى بريسيزيون، دونك رسمنا la précision en fonction du rappel. ياك بدلنا بقينا كنبدلو في الموديل واشاك فوا كتعطينا ان ريزولتا كنحطوه وعطانا هاد الكيرف هاد لا كور. لاحظنا بانه لو رابيل كل ما يعني كنحسنوا لو رابيل كل ما لا بريسيزيون كتنزل والعكس.
بمعنى انه باش تلقى ان موديل اللي فيه لو رابيل مفرقع يا لا بريسيزيون مطرطقه ما يمكنش في لا رياليتي، سي كازي امبوسيبل. داكور دونك باش من تما صد راسك تبقى مضارب بحال قلتي كتقادها من هنا كتواجه لك من هنا. دونك بوغ ايفيتي هاد لو كا هاد المشادات ولا باش الواحد ما يتخبقش شنو غادي نديرو، اون فا ايسايي d'utiliser واحد on va utiliser ماشي on va essayer on va utiliser à la place une mesure de performance اللي كتكومبيني بيناتهم بجوج. داكور اللي كنسميوها F1 سكور. F1 سكور هكا جميع. دونك عوض ما تستعمل لو رابيل d'une part et la précision d'une part وتبقى مضارب معاهم نيشان استعمل الاف 1. دونك هذا راه كل ما كان قريب من 100% كل ما يساجي دان تري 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 بون موديل. اوكي ça c'était pour la mesure des performances. نرجعوا revenons à nos moutons. نرجعوا لي كليون ديالنا. صبروا معايا ما بقاش بزاف حيت انا الهدف ديالي هنا هاد الليله هذه هو انني نقدم لكم تكون عندكم فكره واضحه ديال البروسيس ديال سوبرفايزد من الاول حتى الاخر. هذه لوبجيكتيف ديالي. On va revenir entre problématiques de prédiction de churn des clients. OK. Alors, pour récapituler اشنو درنا لحد الان. اول حاجه on a défini les classes. قلنا شنو هما لي كلاس ديالنا. churn pas churn. قلنا انه c'est une classification binaire حيت عندنا جوج ديال لي كلاس. الحاجه الثانيه on a défini les critères. هذه ضروري قلنا هذا لو طرافاي ديال داتا ساينتيست خصو يديفيني شنو هما لي كولون اللي غنخدم بهم. في لو كا ديالنا عندنا خدينا لا فريكونس اي لو مونطون اي اون ا ريبريزونتي. هادشي ماشي مطلوب منك ديرو، هادشي غير باش كتفهم لو كور. مي في لا رياليتي تو ني با اوبليجي انك ترسم هاد النيوج دو بوين هذا باش تريبريزونتي. تو ني با اوبليجي. ملي كنديفينيو كنديرو لا ديفينيسيون ديال لي كريتير on doit préparer la data. يعني هنا محتاجين les exemples de clients qui sont définis par les critères choisis avec l'information churn ou pas churn. ياك دونك قلنا باش نبريباريو لانفورماسيون ديال churn ou pas churn الا ما كانش هاد لانفورماسيون موجوده كندوزو ليتيكتاج ولا لابيليزاسيون. داكور اوكي supposons وجدنا les observations ديالنا avec les critères avec le label. Très bien. D'abord on va choisir l'algorithme de classification qu'on va utiliser. هنا dans notre cas, on a opté pour le KNN comme exemple. Alors, KNN a un ensemble de les hyperparamètres. Il y a des ressentiments. On a pour KNN, parmi les hyperparamètres, il y a la valeur de K ou la distance. Ok? Ok. Là-dessus, on se voit le choix de K. كاينه واحد الحاجه مهمه اللي باقي ما قلتش لكم هي لو ديكوباج. دونك عندنا لونسومبل ديال لي زيكزامبل كنقسموه اون دو بارتي. راكم شفتوها ديجا هنايا لا بارتي ابرونتيساج et la partie test. La partie apprentissage هي اللي كنعتمدوا عليها ولا كنتبازاو عليها باش نبيلديو الموديل كيتريني عليها الموديل. ولا بارتي تيست هي اللي كتقول لينا واش حنا غاديين مزيان ولا لا، واش ان بون موديل وي او نو. الوغ في يعني غالبا شنو كنديرو اننا كنقسمو الداتا سيت ديالنا اون دو بارتي. لا غروند بارتي كتكون مخصصه للترينين سيت، اما كنديرو 80% 20% اولا 70% 30% ولا 75 25.